عار، واقدر اخد بالطار. أمونة يا بنت الجار، ولعت في قلبي النار. يا بوي يا بوي، ايوه يا بوي، يا بوي يا بوي، ايوه يا بوي. قله للود مرزوق ما يبص الهش ويدوق، لحسن ما خلي السيف قطع جتته يا حيف. سانتياغو، ليش عم تبكي؟ هودي دموع الفرح. لما شفتك هون عرفت انه هيدا مطرح الكنز، لانه مطرح ما بيكون قلبنا بيكون كنزنا كمان. وين كنتي؟ ضيعتك بين الصحراء والسما الزرقاء. وين ما رحت وشو ما عملت أنا جزء منك. شو ناطر؟ بلش بالحفر، صار لك سنين ناطر هاللحظة. مطرح ما نزلوا دموعك حفور. انت اللي هناك تعمل ايه عندك؟ انتو مين؟ نحن هربانين من الحرب، لازم نعرف بتخبي ايه احسن ما تموت دلوقيت. ما عم خبي شي، عم فتش على كنز. كنز؟ ومين قال لك ان هنا في كنز؟ حلم، حلمته مرتين وقالوا لي اني لازم الحق الحلم حتى الاقي الكنز. انت كذاب، انت اكيد بتخفي حاجة. سيبه، تعرف ضحكتني من قلبي. ليش؟ انا كمان حلمت حلم مطرح ما عم تحفر دلوقيت، اني لازم اروح اسبانيا على كنيسة قديمة بيرعى قدامها القطعان، واني اذا رحت هناك بلاقي كنز. الحلم ده حلمته مرتين، بس انا مش غبي زيك عشان اصدق الاحلام. سيبه ده عبيط. كان اسمه سانتياغو، وكانت الدنيا ليل لما وصل قدام كنيسة قديمة ومهجورة. فات عقلبها بحنين الراعي البسيط، حفر تحت الهيكل وطلع حامل معه صندوق قديم. لقى الكنز. يا صديقي، أكيد كنت عارف بكل شي، بس تركتني امشي هالمشوار حتى أتعلم كل اللي تعلمته. بالحقيقة الحياة كريمة كتير مع يلي بحب وبيلحق حلمه. فاطمة، أنا جاي، انطريني فاطمة.